والجيم هذا يعني ما عندهم سي سي اكشلي، عندهم يعني عندهم السي سي هذول الاثنين، ولازم العب مره بعيد عن ست لانه ما ابغى ست يجي يسوي لي التي وديني على التيم. What I want to do is I want to play very far away from him. وابغى العب اني بطريقه اني اروح اوصل على الباك لاين، فحلعب احتمال كبير حلعب شو اسمه حلعب فروست فاير بدل ما العب سن فاير، مع انه سن فاير يعطيني تناسيتي بس I don't think I think my role مو I think يعني my role في الجيم هذا is to go and kill the backline حقهم، مش peel for the team. They don't need peel. سراكة وهذا يجروا على وراء وضعهم كويس. يسجل على تحت. أحسن لين in terms of interaction bot lane. أنا لعبت top lane, jungle lane, mid lane كله. أحسن top interaction bot. عشان في أربع نفر بل هذا ما أخذ كيو ولا إيش ما أخذ؟ إيش عنده كيو ولا إيه؟ هو حقي هذا؟ ما أخذ دبليو. أوه كونكرر اشتغل. عنده الدبليو. سوي إيه؟ برضا جات فيه وجع. لازم ألعب حولها بطريقة كويسة. يلا نضيع أول تي بي وينت. هيسحبني من وجهي. أجري. يعور يعور. هذا مو بسيط. أوفا. هذا حقي. هذا حقي. هذا حقي. هذا حقي. هذا حقي. هذا حقي. حقي ما يا عيال ما الفايت سي اس اندر ذا تاور ايش بيسوي ذا؟ اوكي شوف البرونز ذا الحين حيموت الزبل. اولي باك بش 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 سمع الكلام ريكول للأسف. How I kill worth it worth it. شالني بالألتي على التاور حقي. قول له شكرا شكرا. Oh shit. Fuck me. My way to jungle lock. An ally has been slain. Enemy double kill. Here it is. ما هضيع الالتي which is easy. Okay. What the fuck? ما جو معايا ليش ما ادري والله. مو ويبي لا. اوكي قتلوهم كلهم. It's worth it for me. فكني بالتي قديمة. يلا روح على هذا.
أرجل. اوكي يبقى نرن الجنجل هذا ابو كلب. جنجل ابو كلب هو اللي كنت مأمل عليه صراحة. انا ما ادري يا مرحبا. هيجي هني تران على فوق في معايا المنون ويب ونتأخ. لازم نسوي ريكول بسرعة. قربنا يس بيبي. هذا هنا على هذا على هذا. يا الله يا الله على زق الزبال. يا الله اكشلي عندي تي بي. I need to stay here. برقد ارجع البيس. اشتري كثير وانزل جري. اشتري هذا كمان. I'm fine. تعالوا هو رجع. انا حسوي هذا هنا. I'm going. لا احد جاء معايا which is fine. I can face check. الله يلعنكم يا شيخ. الله يلعنكم يا شيخ. واحد واحد. الله يلعنكم. فريق زبال.